كوكو لي زامي، السلام عليكم. اليوم عاوتاني غادي نتكلموا على يوتيوب وغادي نجاوبوا على الاسئله اللي جاتنا من خلال دي زاستوس اللي غادي نبارطاجيو معكم. اول استوس معنا هي بخصوص التعليق. دونك انا كصاحب قناه ولا كمجرد مستعمل لليوتيوب بغيت نخلي واحد الكومونتير، ولكن بغيت هذاك الكومونتير او التعليق اللي غادي نخليه يبان بارابور التعليق ديال الناس اخرى. الوغ نعطيكم 3 استوس. اول حاجه الا بغيناه يبان بلو غرا يعني كبير، غادي نستعملوا نجمه، الكومونتير ديالنا نجمه بحال كي كتشوفوا في ليكران ديالكم. الا بغيناه يبان اون ايتاليك غادي نديروا لاندرسكور، لو تيري دو 8 الا كان عندكم كلافيي ازيرتي، الا كان عندكم ان اوتر كلافيي، دونك على حسب لو تيب دو كلافيي اللي عندكم او اللغه اللي كتستعملوا. الا بغيتيو تضربوا على هذاك لو تكست اللي كتبتيو، تكتبوا لو تكست ويبان بحال فيه واحد الخط من الوسط، اسمومونا غادي ديروا لو تيري دو 6، دونك الشرطه التكست ديالكم والشرطه. عاوتاني انا كنهضر ملي كنقول تيري دو 8 ولا تيري دو 6 كنهضر على اساس ان كلافيي ازيرتي. دونك كتشوفوا في ليكران نجمه تكست نجمه غادي يعطيكم لو غرا، اندرسكور تكست اندرسكور غادي يعطيكم ليتاليك، لو تيري دو 6 تكست تيري دو 6 غادي يعطيكم ان تكست باغي. استوس الثانيه اللي معنا وانا شخصيا كتعجبني بزاف بزاف، لانه مثلا كصاحب قناه وعندك الفيديو ديالك اللي متكونه من اجزاء مختلفه، الا بغيتي تسهل على المشاهد وتقول له مثلا في الدقيقه الفلانيه كاين الجزء الاولاني اللي كيطرق لهذا الموضوع، في الدقيقه اخرى كاين جزء اخر اللي كيطرق لموضوع اخر. الوغ سهله، غادي نمشي لا بارتي كومونتير وغادي نكتب مثلا الفيديو ديالي انا عندي في الدقيقه 01/12 موضوع ديال كيسيون 1، نكتبوا شنو ما بغينا. عندي مثلا في الدقيقه 03/06 موضوع اخر اللي غيتطرق هنايا لي دوني اناليتيك دو لاشين، غادي نفاليدي الكومونتير ديالي. الوغ اون فوا الكومونتير ديالي يتونغيسترا غيولي يبان ليا 01/10 بحال ان ليان رابط، الا كليكيت عليه غادي تديني اوتوماتيكمون للدقيقه 1/8/10 من لا فيديو ديالي. الا كليكيت على 03/06 اوتوماتيكمون غادي تديني للدقيقه 3/06 من لا فيديو ديالي. انا جادور هاد لاستوس. منين غتطور القناه ديالكم الا كانت عندكم قنوات غتبان لكم بانها مفيده بزاف بزاف. لاستوس ديالنا الثالثه اللي معنا هي ايضا بخصوص التعليق. انا مثلا خليتها التعليق اللي بالنسبه لي مفيد جدا. الا جاو تعاليق اخرى من بعد يقدر ما يبقاش باين، دونك انا بغيتو دائما يبقى باين ليا في لو توب. يمكن لي ندير سكونابيل ايبانغلي، دونك كنمشي لهاد 3 ديال النقيطات اللي عندي في الجنب وكندير ايبانغلي، كيخرج لي ان ميساج على حسب اللغه ديال السيستم ديالكم. Voulez-vous épingler ce commentaire? Si vous avez déjà épinglé un commentaire, cette action le remplacera. يعني هاد ايبانغلي كيكون كومونتير واحد اللي يمكن له يتايبانغلا ماشي بزاف. دونك غندير ايبانغلي اوتوماتيكمون غادي يبان ليا هنايا هاد لو سين، هاد لو سامبول بحال مسمر داير، كي فو دير كو هاد الكومونتير ديالي وهاد التعليق ديالي الى ايتي ايبانغلي. دونك يجيو شحال ما جاو من بعد غادي يبقى دائما باين في الواجهه. الا بغيت نحيدو سهله، غادي نمشي نكليكي عاوتاني على 3 النقاط وغادي ندير غوتيري. لاستوس الرابعه اللي عندنا هي بخصوص التعليق لي سبام، لي كومونتير سبام. الوغ غادي نمشي ل يوتيوب ستوديو ديالنا، ابري غادي نكليكي على كومونتير. دونك ملي غنكون في كومونتير غادي يبان ليا بوبليك اكزامان اون كور اي سبام بوتونسييل. دونك حنايا غرضنا بلي سبام، غنكليكي على سبام. دونك هنايا مثلا في ليكزامبل اللي كنوريكم عندي جوج ديال لي كومونتير بجوجهم بحال بحال. دونك هذا هو لو سبام، كيكونوا مجموعه من الكومونتير اللي كيكونوا اكزاكتومون نفس الشيء بالنسبه لو سيستيم كيديتيكتيهم على انهم سبام. دونك من الاحسن ان احنا نتخلصوا من هاد لي كومونتير سبام ونديروهم سوبريمي. الا بغينا نفاليديوهم يمكن لينا نفاليديوهم. دونك انا بور موا غادي نفضل نسوبريميهم، غنكليكي على سوبريمي.
الوغ نفرض بغيت ندير اون ريشيرش بالنسبه لان كومونتير معين، مثلا بانت ليا شكرا على المعلومات، بانت ليا مره واحده ما بانش ليا جوج المرات، تدخل على ليست عندي طويله ما بانش ليا، دونك غادي نمشي غادي نكليكي على هادوك الشريطات اللي كاينين في لابارتي غوش وغنكليكي على ريشيرشي. دونك من بعد غادي نكتب شكرا على معلومات. دونك ملي غادي نقلب عليها غادي نجبر بانه ايفيكتيفمون عندي جوج ديال لي كومونتير اللي نفس الشيء. دونك هنايا انا سوا نفاليديهم جوج، سوا نفاليدي واحد بهم، سوا نسوبريمي. لاستوس الاخيره اللي عندنا هي بخصوص لا فيديو ديالكم الا بغيتو تبدلوا فيها شي حوايج او ديروا لها اضافات. دونك غادي نمشي لا فيديو اللي بغيت وغادي نكليكي على موديفي لا فيديو. دونك يمكن لي نبدل لو تيتر لا ديسكريبسيون، يمكن لي نزيد دي تاغ، بغاف انا اللي كيهمني هنايا هما جوج ديال الحوايج، فيش و ايكران دو فان. الا كليكيت على فيش غادي يخرج ليا اون اوتر فونيتر اللي يمكن لي نعزل اين تيب دو فيش انا بغيت نزيد. دونك واش بغيت نزيد اون فيديو ولا اون بلاي ليست، واش بغيت نزيد اون شين، واش بغيت نزيد سونداج. دونك سي اون فيش اللي غتبين هاد لي زانفورماسيون. مثلا انا عندي وصفه ديال بيتزا فروي دو مير، وانا كنهضر كنقول راه خليت لا فيديو اللي كتشرح لكم كيفاش يمكن لكم ديروا لا بات ديال البيتزا. دونك وانا كنقول علاش ما نحطش لو لين ديال لا فيديو ديالي. دونك غتجي سهله بالنسبه للمتفرج انه يمشي يكليكي ديريكتومون على لو لين ديال لا بات. يمكن لكم تختاروا الدقيقه بالضبط والثانيه اللي بغيتو تبينوا فيها هاد لافيش. مثلا انا كنهضر وعطيت ريفيرونس بأون اوتر شين، نحط لو لين ديال لوتر شين. بغيت ندير ان سونداج اون انتراكسيون مع المشاهد، يمكن لي نحط ان سونداج. دونك فريمون انا بالنسبه ليا لي فيش تري اوتيل، يمكن لكم ديروا بحال اشهار لدوطر فيديو ديالكم في هذيك لا فيديو اللي المشاهد كيتفرج فيها. لوطر اوبسيون اللي عندنا هو ليكران دو فان. دونك بعض المرات كنكونوا كنتفرجوا وكيبان لينا كاينين دي ليان ديال دي فيديو اللي نكليكيو عليهم. دونك يمكن لكم حتى نتوما تزيدوا واحد دي زيكران دو فان، سوا دي فيديو سوا دي بلاي ليست سوا اون شين، شوفوا نتوما شنو بغيتيو وتختاروا ايضا وقتاش بغيتيو اكزاكتومون تبان لكم هاد ليكران دو فان. نتمنى تكونوا استفدتوا معنا. للتذكير فقط فانه لي زامبريم اكران ولا لي سكرين اللي كتشوفوا في ليكران ديالكم كلهم خودين من بيسي ماشي من تليفون. دونك اجين تقدروا تجبروا واحد الفرق ما بين لي زامبريم اكران ديال بيسي وديال التليفون. الى عجبكم الموضوع خليو لي لايك، خليو لي ان كومونتير الى عندكم دوطر كيسيون ولا شي حوايج اخرين بغيتو تشوفوهم معنا. شكرا بزاف بزاف والى فيديو اخر.